قولته أو مقولته الشهيرة: من لا يدخل المنطق لا يوثق في علمه أو في علومه. ولكن إضافة إلى ذلك الكتب من أهم التراث الخالد لحامد الغزالي كتبه الخالدة التي ترجمت إلى لغات الدنيا كلها، من أهمها كتاب مقاصد الفلاسفة الذي أعطى فيه يعني كما يقول مسح لأهم نظريات الفلاسفة. والفلسفة آنذاك كانت هي الفلسفة العربية التي انشقت أو استنبطت أو تأثرت بالفلسفة اليونانية وخاصة الفلسفة الأرسطية. ولكن طبعا أيضا الدراسات الحديثة في هذا الموضوع تدل أن الفارابي وابن سينا وهم أهم الفلاسفة المشائيين أو الأرسطيين، يعني من غير الإنصاف أن نقول أنهم لم يأتوا بشيء جديد عن أرسطو كما زعم المستشرقون. وللأسف الشديد كثير من أساتذتنا في الشمال الوالي جامعة القاهرة وجامعة الإسكندرية. ولقد أبنت في كتابي إن شاء الله بعضكم اطلع عليه، هو تاريخ الفلسفة الإسلامية، والذي حاز جائزة الزبير محمد صالح و10 مليون جنيه سنة 2000. ذكرت أن الفارابي ووليد ابن سينا إضافات ومساهمات كبيرة جدا تجاوز فيها أرسطو بكثير، تجاوز أرسطو وتلاميذ أرسطو خاصة في المنطق وفي منطق الجهاد مرض اللوجيك خاصة. وهذا عنوان الرسالة بتاعتي في الدكتوراه. فالفلسفة باقية جدا عند الغزالي في هذه الكتب التي ترى فيها الفلسفة. مقاصد الفلاسفة، وأهم من مقاصد الفلاسفة تهافت الفلاسفة الذي استخدم فيه المنطق، لأنك لكي تنتقد الفلسفة ليس لك من محيص أو من بد من أن تستخدم الفلسفة والمنهج الفلسفي النبوي. ولقد استخدم الإمام الغزالي المنهج الفلسفي في كتابه المشهور تهافت الفلاسفة الذي ترجم منذ قديم الزمان في أوروبا بعنوان The Incoherence of Philosophers. فهذه الكتب كذلك تأثير الغزالي الفلسفي باق في فلسفة الرشد. حقيقة كثير من الناس خصوصا العلمانيين، وكان أستاذنا الراحل ربنا يحفظه ويرحمه محمد عابد الجابري يعني تلميذ كبير، ومحمد عاطف العراقي في مصر في جامعة العراق، يعني زي جعل من رشد قمة القمم. ولا بد أن وحقيقة أن الرشد مهم جدا خصوصا لأوروبا، لأنه هو أستاذ التنوير، أستاذ النهضة الأوروبية يعني. ولكن لسبب من الأسباب أو لجملة الأسباب الرشد كان ينزع نحو العلمانية شيئا ما، ليس 100%، شيئا ما. ولذلك وكان بكل تأكيد ضد التصوف وضد الكشف الصوفي، ولذلك كان ضد الغزالي 100%. وقضى شطرا كبيرا من حياته قريب 10 سنوات يدرس ويعلق على فلسفة الغزالي. فمثلا قضى 4 سنوات يعلق على كتاب تهافت الفلاسفة، فكتب تهافت التعارض The Incoherence of the Incoherence، وكتب من جزئين، كتاب وحيد. ولكنني كما ذكرت لي كتاب نشر قبل أكثر من 15 سنة سميته الفلسفة القرآنية النورانية عند الغزالي، الآن ما موجود أوت أوف برينت. ذكرت أن للأسف الشديد الرشد عامد إلى أن ما أخذ أكثر من كده لسوء فهم الغزالي خصوصا في الموضوع السببية. ولكنه أيضا كتاب فصل المغال هو انعكاس كتاب الغزالي حتى التفرقة ما بين الكفر والزندقة. كتاب الكشف عن مناهج الأدلة هو انعكاس لكتابات الغزالي عن الكشف والفلسفة النورانية. يعني ابن رشد لم يخرج من عباءة الغزالي نهائيا، وكتب أيضا ولخص كتب أخرى في المنطق وفي المستصفى وغيره. لذلك لابد من هذا التنويه لأستاذنا المحترم أن ما يقال أن الغزالي هدم الفلسفة ليس صحيح، أو أنه كان سببا في تدهور الحضارة الإسلامية. لم يكن الغزالي سببا في هذا، كانت هناك أسباب كثيرة
من الاستبداد الأموي وطغيان الأنظمة الأموي العقاسي. أنا كرئيس جلسة أعتبر نفسي مع الترتيب، وكل أستاذ من الأساتذة عنده 12 أو 15 يدينا الزبدة، ذا قسط الزبدة أو العصارة، يعني ما مطلوب منه إجراء لأنه عشان الناس يستفيدوا. الموضوع إنه الإنسان الفريق في 5 دقائق يستطيع يعطي عصارة أو زبدة ما يريد أن يقول. وأنا أريد إنه لا يقبل أساتذة من البحث، ولكن دون النقاط في مدة لا تتجاوز 15 دقيقة على الأكثر. ونبتدي بأستاذنا وزميلنا الدكتور اسمه محمود، وهذا النحو كله عن الجوانب المعرفية والفكرية لدكتور الغزالي، وعنوان دكتور اسمه وهو نائب عميد كلية الآداب ورئيس قسم الفلسفة في جامعة الخرطوم. هو عنوانه مقاله أو بحثه نظرية المعرفة في فكر الإمام الغزالي. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أساتذتي الأعزاء والزملاء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي أن أقدم خلاصة هذه الورقة في بعض النقاط، وهي بعنوان طروحة الإمام الغزالي حول المعرفة الإنسانية. تعد قضية المعرفة الإنسانية من القضايا التي رافقت التفكير الفلسفي منذ بواكيره، وما تزال المشكلات والمباحث التي تثير قضية المعرفة ماثلة أمامنا في الفكر المعاصر. ما تزال هي موضوع نقاش وحوار وجدال مستمر بين شتى الاتجاهات الفلسفية. هذه الورقة التي أعددتها هي تحاول أن تقدم رؤية مجملة لطروحة الإمام الغزالي حول المعرفة الإنسانية. لذا فقد سعت الورقة أو البحث إلى التمهيد والتوطئة بتقديم ملمح عام لبعض المسائل الأساسية في نظرية المعرفة. ثم بعد ذلك مضت الورقة إلى بيان المدارس والتيارات الرئيسة حيال نظرية المعرفة. ثم من بعد ذلك، وهو المبحث الثالث والرئيس في الورقة، تحدثت حول طروحة الإمام الغزالي في قضية المعرفة. وهذه الطروحة التي أشرنا إليها تدل بدلالة وافية على التناول الفلسفي وعلى قوة الطرح الفلسفي عند الإمام الغزالي، بما يثبت أنه كان فيلسوفا مثلما أنه كان فقيها وأصوليا ومتكلما وصوفيا. الموقف من قضية المعرفة يبدأ من الإجابة حول سؤال أساسي، هو إمكان المعرفة الإنسانية. هل يوسع الإنسان أن يعرف شيئا على وجه اليقين؟ هذا هو أول سؤال في نظرية المعرفة. طرحت الورقة موقفين. الموقف الأول هو موقف نفاة الحقائق الذين ذهبوا إلى القول بأن ليس ثمة وجود لحقيقة ثابتة، من ثم أنكروا قدرة الإنسان على إدراك الحقائق. هناك موقف ثاني يمثله القائلون بالوجود الحقيقي للأشياء وقدرة الإنسان على المعرفة. هنا أشارت الورقة إلى أن مما يحسب للفلسفة الإسلامية أنها كانت نتاج بيئة تشربت بأفكار الوحي القرآني، فقدر لها أو قدر لها، كلاهما مراد وصواب، أن تجيء مبرأة من كثير من التيارات والنزعات الشكية التي غشيت الفلسفة الغربية في أصولها الوثنية اليونانية، على الرغم من تأثرها العميق بها. فقد خلأ الموروث الإسلامي سواء عند المتكلمة أو الفلاسفة أو الأصوليين من أي تصور ينكر إمكان المعرفة الإنسانية، فذلك مما يتنافى وأصول الدين وأسسه. كذلك من بعد ذلك ناقشت الورقة طريقين تصدر عنهم المعرفة الإنسانية، هم العقل والحس، أو بالأحرى الحس والعقل.
وهو ما يقود إلى سؤال حول هل يمكن وجود طريق ثالث ومصدر ثالث للمعرفة يتقدم هذين المصدرين ويفضلهما عند القائلين به. فبداهة لا نعلم من يقول بالإيجاب مودف ذلك بقوله نعم هنالك مسلك ثالث يضاف للعقل والحس، ونجده ماثلا في أطروحة الكثيرين حول الحدس أو المعرفة الإلهامية، وهو لب أطروحة الإمام الغزالي. الحدس يعتبر من أقدم مصادر المعرفة الإنسانية إن لم يكن أقدمها، بل إننا نستطيع أن نقول أنه لم يخلو عصر من عصور الفلسفة من اتجاه يجعل من الحدس عماد تصوره الفلسفي. ولعل أقدم نموذج يذكر هنا لفلسفة يحتل الحدس فيها موقعا صميميا نجده في أطروحة أفلاطون الفلسفية وكذلك الأفلاطونية المحدثة. ومما هو بين وجلي أن كل الاتجاهات الصوفية المنبثقة من مختلف الأديان والمشارب قد أولد الحدس أو المعرفة الإلهامية أهمية فائقة، وأعطت هذه المعرفة الإلهامية مكانة تفوق ما يمكن أن يتوصل إليه سواء عبر الحس أو العقل. هذا نجده عند الإمام الغزالي بصورة واضحة، حيث جعل من المعرفة اليقينية ضربا من ضروب النور الإلهي الذي يقذف في الصدر قذفا. من هنا فلا قرابة أن نجد أن الإمام الغزالي يجيء في مبتدأ سلسلة ممتدة من المفكرين الإسلاميين الذين يعتمدون هذا البعد الصوفي للمعرفة الحدسية، حينما يجعلون من تلك المعرفة الإلهامية أو الحدسية ضربا من الإلهام الذي يمن الله به على الإنسان بعد انهماكه وتدرجه في رياضة السلوك وترقية معارف التصوف. منحى آخر في أطروحة الإمام الغزالي هو منحى الشك عند الإمام الغزالي، وهنا أشير إلى أن الشك ككلمة أو مفردة استخدمت عند اليونان بمعنى البحث والتقصي من أجل الكشف عن الحقيقة، ولذلك أطلقت عند اليونان كلمة شكاك على كل من ينظر بإمعان ويبحث باهتمام قبل أن يصدر حكما على شيء ما أو قبل أن يتخذ قرارا ما. الشك على هذا النحو يسوقنا إلى النظر بحسبانه من لواحق التأمل والنظر. لذا فإن الشك المنهجي يروم الوصول إلى الحقيقة أو المعرفة اليقينية وإقامة تلك الحقيقة على أسس سليمة. فنحن إذا ضرب من الشك لا يرمي إلى هدم المعرفة، بل يرمي إلى بنائها على أسس قوية ومتينة. هنا نميز بين الشك المنهجي والشك المطلق. الشك المطلق ماثل في أنه ينقلق على نفسه، بينما الشك المنهجي ينتهي إلى اليقين حتى ولو كان ذلك اليقين سلبيا. وفق هذا السياق فإن الكثيرين ينظرون إلى مؤلف الإمام الغزالي المنقذ من الضلال بحسبانه رائد ومؤسس هذا الضرب من الشك المنهجي. أشير إلى أن الغزالي كتب المنقذ وهو في أخريات حياته، وقد أناف على 50 من العمر، والكتاب على صغر حجمه مقارنة بمؤلفات أخرى للإمام الغزالي، إلا أن له أهمية فائقة حيث يترجم عن حياة وتطور الإمام الغزالي الفكري. مضى الغزالي في مستهل المنقذ إلى الشك في المعرفة الحسية ثم الشك في العقليات، ولكن لم يجد خلاصه أو منقذه إلا في المعرفة الحدسية التي أشار إليها في نهاية المنقذ. لعل مما يمكن أن يلحظه الدارس حول مسألة المعرفة الحدسية أو الإلهامية أن الحدس من حيث تعريف أهل اللغة العربية يعطى معنى مغاير ومفارق لما هو عند الفلاسفة، ففضاء الحدس عند أهل العربية يدور حول معنى التوهم والتخمين والظن والرجم بالغيب والتوجس، لكن
الحبس عند الفلاسفة ومنهم الإمام الغزالي هو يعني ضرب من المعرفة المباشرة، معرفة لا تحتاج إلى برهان أو دليل في نهاياتها القصوى، هو استنتاج مباشر أو معرفة متكاملة تضع العارف بين قوسين الإنسان إزاء موضوعه أو موضوعه بين قوسين موضوع المعرفة. هنا الكشف الصوفي هو المقابل الموضوعي للمعرفة الحدسية. الكشف الصوفي بمعنى إدراك وجداني مباشر، أو كما يعرفه الإمام الطوسي بأنه بيان ما يستتر عليه الفهم فيكشف عنه بواسطة النور الإلهي للعبد كأنه رأي عين. هكذا فإن أهل الكشف ينظرون إليه بوصفه نوعا ساميا يختلف في طبيعته عن تلك المعرفة التي يتوصل إليها عن طريق الحس أو العقل. هذه المعرفة الحدسية الإلهامية الكشفية يضعها الإمام الغزالي في أعلى درجات المعرفة، ولا يتحصل عليها المرء إلا بالذوق، وهي معرفة صوفية توصل إلى درجات يضيق عنها النطق كما أشار الإمام الغزالي. ينبغي علينا في خواتيم هذه الدروس أن نشير إلى أن الغزالي بحال من الأحوال لا يتجاهل أو يغفل عن كل من المعرفة الحسية أو المعرفة العقلية، لكنه يجعل الغاية القصوى للمعرفة هي المعرفة الحدسية أو المعرفة الإلهامية أو المعرفة الصوفية. هنا هو يضرب مثل بالحوض من الماء الذي يساق إليه الماء من فوقه بأنهار مختلفة، ويحتمل أن يحفر أسفل الحوض ويرفع منه التراب إلى أن يخرج من مستقر الماء، فينفجر الماء من أسفل الحوض ويكون ذلك الماء أصفى وأكوم وقد يكون أغزر وأكثر. هذا المثل مثل القلب هو بمقام الحوض، العلم مثل الماء، تكون الحواس الخمس بمثابة الأنهار، ويمكن أن تساق العلوم إلى القلب بواسطة تلك الأنهار أو بواسطة الاعتبارات والمشاهدات العقلية أو بواسطة أن ينبجس الماء من أسفل الحوض، وهذا يكون بمثابة الكشف أو المعرفة الإلهامية. أقول في الختام أن الإمام الغزالي استطاع أن يقدم أطروحة تأسست على مفاهيم قرآنية يمكن أو نجح ووفق في أن يفض ما يمكن أن يشتجر من خلاف أو نزاع بين العقل والحس والحدس، فهو يصدر من رؤية قرآنية صميمية، حيث أن الله سبحانه وتعالى يقول: ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. هنا إشارة إلى محدودية العقل الإنساني. إذا نستطيع أن نقول أن الإمام الغزالي نظر في مصادر المعرفة الرئيسة الثلاث: الحس والعقل والحدس، ورأى أن الحس والعقل يملك كل منهما القدرة على تقديم معرفة أو مساهمة معرفية ثابتة وقيمة دائمة بحيث لا يمكن التقليل منهما، بيد أن وعي الغزالي بمحدودية الأفق الذي يمكن للعقل البشري أن يصرنا عليه جعله أكثر ثقة في اعتماد الحدس والإلهام والكشف مصدرا يسمو بدوره على العقل. بتسامي هذه المعرفة الحدسية وتناميها المستمر انتهى الإمام الغزالي إلى اليقين المباشر المتحصل من الرؤية الداخلية، وهو أعظم من البرهان المنطقي الصوري وأشد يقينا من النظر العقلي، فإن من انكشف له شيء من هذه المعرفة ولو يسير بطريق الإلهام والوقوع في القلب من حيث يدري ولا يدري، فقد صار عارفا بصحة الطريق، ودرجة المعرفة في هذا الطريق أقصر وأعظم. شكرا لكم جزيلا. شكرا جزيلا الدكتور اسمت محمود، وتقريبا في حدود الوقت. شكرا على هذه الإفادة القيمة. الورقة الثانية: المعرفة الصوفية لدى الإمام الغزالي والدكتور عثمان علي حسن.
الحمد لله والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. اسمعنا عن حسن جامعة الفقه العالمية كلية الشريعة والدراسات الإسلامية، واعتذر عن رداءة الصوت فبعد بقية الزكام. عنوان الورقة كما استمعتم المعرفة الصوفية لدى الإمام الغزالي رحمه الله، وهناك نقاط مشتركة كثيرة بيني وبين الأخ الزميل الدكتور عصمت فيما قدمه. الورقة بدأت بكتاب الإمام الغزالي المنقذ من الضلال، والذي يعتبر ترجمة صادقة كتبها الغزالي لنفسه، وهو يعني ينقل النظر بين فروع المعرفة المختلفة. فقد ذكر في هذا الكتاب أن نفسه لا تطاوعه للتقليد، فهو مجتهد، ولهذا بدأ يقلب النظر فيما بينه أو بين يديه من وسائل المعرفة، وبدأ بالمعرفة الحسية، لكنه انتقد هذه المعرفة الحسية من وجهة نظره لأنها لا تستقر لحال، وضرب أمثلة بالحسيات، يعني رأى أن العين ترى الشيء كبيرا وهو في الحقيقة صغير، كما نرى الشمس عند شروقها أو غروبها كبيرة وحجمها لا يتغير بحال الغروب أو الشروق. ثم انتقل إلى المعرفة العقلية، وأيضا قال مهما كانت المعرفة العقلية فهو لا يضمن صحتها. ثم انتقل إلى المعرفة الوجدانية أو الكشفية أو العرفانية، التي اختارها طريقا لنفسه، وأكد أنه يجد عندها اليقين، وهذا اليقين الذي افتقده في المعرفة الحسية وفي المعرفة العقلية. ثم بدأ الغزالي رحلته في طلب هذا اليقين عن طريق المعرفة الوجدانية، وذكر لذلك هذا الكشف أو هذه المكاشفة، والتي هي حضور بالقلب أو للقلب لا ينعت بالبيان، أنه يحصل عليها بالتالي، أو قبل ذلك مما ينبغي الإشارة إليه أن هذه المعرفة الوجدانية أو الكشفية أو العرفانية لا يمكن تعلمها ولا شرحها ولا الاستدلال عليها، وإنما هي حالة خاصة يعالجها السالك بنفسه. ويذكر الإمام أبو حامد الغزالي أن القلب بنفسه وبطبيعته مستعد لأن تتجلى فيه الحقائق، فقط عليه أن يزيل هذه الحجب والعوائد من حسيات ومن عقليات ومن أشياء يحتاجها، فتفيض المعرفة الحقيقية على القلب. ويذكر الإمام الغزالي أيضا أن الطريق إلى هذه الغاية، الوصول إلى اليقين عن طريق الكشف، لا يمكن أن يكون بتحصيل العلم ولا النظر في المصنفات ولا البحث عن الأقاويل والأدلة والترجيح بينها، بل عن طريق المجاهدة ومحو الصفات المذمومة وقطع العلائق كلها والاستعداد للتصفية المجردة والزهد في الدنيا إلى آخر ما قال من وسائل التربية وتزكية النفس لإزالة هذه الحجب والعوائق.
ثم يوجه الغزالي حتى يحصل السالك على هذه المعرفة لابد أن يخلو بنفسه وفي مكان مظلم، وإن لم يجد ذلك المكان المظلم ألقى برأسه بين رجليه ولم يفرق فكره لا بقراءة القرآن ولا بالتأمل في تفسيره ولا بالنظر في كتب الحديث ولا غير ذلك، بل يجتهد أن لا يخطر بباله شيء سوى الله تعالى إلى آخر ما قال الإمام الغزالي رحمه الله. هذه تقريبا يعني المعرفة، طبيعة المعرفة ووسائل الوصول إليها كما يصورها الإمام الغزالي. من الأشياء التي يمكن أن تناقش فيها هذا الأسلوب من أساليب المعرفة، أولا أن المتابعة الصحيحة للشريعة ظاهرا وباطنا تقتضي هذه الإلهامات الصادقة وهذه الكشوفات أو المكاشفات الصحيحة. فالمؤمن إذا صحت معرفته بالله وبرسوله ودينه وصدقت متابعته للشرع ظاهرا وباطنا يفتح الله عليه بما لا يفتح على غيره، كما قال تعالى: ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. وأيضا قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله. وكما قال أيضا سيدنا عمر يعني هذه الأمور لها يعني أدلتها في التراث الإسلامي سواء في القرآن الكريم أو في السنة أو في أقوال الصحابة أو غيرهم من السلف والصالحين. فسيدنا عمر رضي الله تعالى عنه يقول: اقتربوا من أفواه المطيعين واسمعوا منهم ما يقولون فإنه تتجلى لهم أمور صادقة. تتجلى لهم أمور صادقة. وقال أبو عثمان النسابوري: من أمر السنة على نفسه قولا وفعلا نطق بالحكمة، ومن أمر الهوى على نفسه قولا وفعلا نطق بالبدعة. لكن مع ذلك يظل وسيلة الكشف أو الإلهام أو حتى الرؤى المنامية من الوسائل الخاصة، يعني تحقق المعرفة للشخص نفسه ولا يستطيع أن يستدل بها يعني على غيره، فهي من الأمور الخاصة. فإذا اجتهد السالك في الأدلة الشرعية الظاهرة فلم يرى فيها ترجيحا ثم غلب على قلبه إرادة معينة معتقدا أنه الأقرب إلى مرضاة الله والأليق بكليات الشرع، كان هذا ترجيحا شرعيا في حقه، وقد يكون أقوى من كثير من الأقيسة الضعيفة والأحاديث الضعيفة والظواهر والاستصحابات الضعيفة. وكثير من أهل الإيمان والصدق يلقي الله في قلبه أن هذا الطعام حرام، مجرد إلقاء قلبي دون أي أدلة ظاهرية، أو أن هذا الإنسان كافر أو فاجر أو كذا وكذا من غير دليل ظاهر. فهذا وأمثاله موجود في حق أولياء الله عز وجل ولا يمكن إنكاره، لكن يظل أنه دليل خاص. المسألة الأخرى التي توجه لمثل هذا النوع من المعرفة أن الكشف يعني دليل غير معصوم، لأنه يتراوح بين أن يكون كشفا ربانيا وإلهاما صادقا، وأن يكون من الشيطان، وأن يكون من وحي النفس. فالأمر لما يتراوح بين أكثر من اتجاه أو أكثر من تحميل يجعله غير معصوم، ولهذا التعويل عليه
لا ينبغي، خاصة إذا أراد الإنسان أن يستدل بهذا الكشف على تحليل أو تحريم. ولهذا يعني سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه الذي يعتبر محدث هذه الأمة بنص حديث النبي صلى الله عليه وسلم كان يعرض كثيرا من ترجيحاته أو اختياراته على الصحابة رضي الله تعالى عنهم، وكان يترك اختياره لاختيارات الصحابة. وكم من مرة وقف عمر يختار ما اختاره أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، فلم يكن يعتمد دائما على مكاشفاته ولا على إلهاماته. أنا أنتهي إلى الخاتمة كسبا للوقت. تبين فيما سبق الأحوال التي تقلب فيها الإمام الغزالي بحثا عن الحقيقة وطلبا للطمأنينة حتى انتهى أمره كما ذكر عنه وأشار إليه في كتابه الجامع العوام إلى طريقة أهل الحديث. وأنا بالمناسبة الكلام الذي ذكر أمس أن يعني آخر حال الإمام الغزالي أنه رجح طريقة أهل الحديث، وكما ذكر مات والبخاري على صدره، يعني ليس طريقة أهل الحديث يعني أهل الحديث. كأني أرى من خلال هذا الكلام أن الإمام الغزالي حينما انتقد الحسيات والعقليات وانتقد الفلسفة وأيضا اختار الكشف، والكشف لا يقوم على دليل واضح، كأنما الإمام الغزالي رجح إلى طريقة الاستدلال، وطريقة الاستدلال هي طريقة يعني أهل الحديث. هذا يعني اجتهاد مني والله أعلم. وطلبا للطمأنينة حتى انتهى أمره كما ذكر عنه وأشار إليه في كتابه الجامع العام إلى طريقة أهل الحديث، ومات وهو مشتغل بتحصيلها والنظر فيها. وهذا التقلب والتنقل أو التطور يحصل لكثير من الناس قديما وحديثا، فقد عرف مثله عن الكبار أمثال ابن الحسن الأشعري وإمام الحرمين الجويني والفخر الرازي وغيرهم، وليس في ذلك ما يعاب ما دام صاحبه يبحث عن الحق والحقيقة، فهو اجتهاد مقبول وصوابه محمود وخطأه مغفور. وإنما العيب في التقليد وفي التعصب الذي كان يكرهه هؤلاء الكبار، وفي مقدمتهم حجة الإسلام الغزالي. وقد قال الإمام أحمد: لا تقلدني ولا تقلد مالكا ولا الشافعي ولا الأوزاعي ولا الثوري، وخذ من حيث أخذ. وقال الغزالي عن نفسه رحمه الله: وقد كان التعطش إلى دفع الحقائق دأبي وديني، من أول أمري وريعان عمري، غريزة وفطرة من الله وضعها في جبلتي، لا باختياري وحيلتي، وحتى انحلت عني رابطة التقليد وانكسرت علي العقائد الموروثة على قرب عهد سن الصبا. فمن تحرر عن التقليد والعصبية وسلك درب الاجتهاد وطلب الحق فقد أصاب أحد الأجرين لا محالة، أجر الاجتهاد أو أجر الاجتهاد وإصابة الحق، كما جاء في الحديث المعروف: إن المجاهدات في العبادة والعلم تنتج فراسة صادقة وحكمة باهرة وتوفيقا في الأعمال والمواقف وإخراجا من المآزق والفتن، كما يحدث لأولياء الله الصادقين. ولهذا أدلته وأمثلته في الكتاب والسنة وسير الصالحين. لكن مع ذلك لا ينبغي التوسع فيه لدرجة معارضة ما يسمى بالحقيقة لعلم الشريعة أو جعل الكشف ونحوه أحد أدلة الشرع، بل به يكون التحليل والتحريم والجواز والمنع والإقدام والإحجام، بل غايته أن يكون دليلا خاصا فيما لا نص فيه من الأمور كما سبق بيانه. ونسأل الله عز وجل التوفيق للجميع، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وشكرا جزيلا على استخدام الوقت وهذه المحاضرة والورقة القيمة. والآن الدور على
القادم من نيجيريا دكتور عبد الله صلاح الدين، ورغبته في الفناء الصوفي عند غزالي مفهومه وآدابه، وليتفضل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات ربي وسلامه وبركاته وإنعامه على أشرف الأنبياء والمرسلين من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أشكر في مقدمة كلامي لجامعة الخرطوم كلية الآداب قسم الدراسات الإسلامية على أن أعطتني هذه الفرصة وأسعدتني سعادتين: سعادة المشاركة في مؤتمر الإمام الغزالي، وسعادة أخرى مجالسة الصالحين، مجالسة الكبراء ومزاحمتهم في المعرفة. وأنا بضاعتكم ردت إليكم. تخرجت في السودان وشربت وأكلت في السودان ثم رجعت إلى السودان، فإن شاء الله بميمنة أستاذي الذي كنت ألقبه بأستاذ الجيل الجديد الذي خرجني بدرجة الماجستير والدكتوراه وأشرف علي وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيده توفيقا، وهو بروفيسور عمر سعيد. وبميسرة أيضا شيخي وأستاذي، وهو ساعدني كثيرا وأشرف علي في رسالة الدكتوراه، ولذلك أنا لا أملك كلمة في هذه المناسبة إلا أن أكتفي بالشكر، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيهم خير الجزاء. وأيضا بقرب مني شيخي وجدي لماذا لقبته بذلك؟ لأن لما كنت أحضر دكتوراه أنا مشغوفا بالعلم في الحقيقة، وكنت أبحث عنه ولم أصادفه إلا أمس، فاتصلت به تلفونيا وأعتذر، وبحثت عنه لم أجده إلا في الكتب، جمعت كتبه وبدأت أفتش عن الحقائق من خلال كتبه، وعلمت أنه بحرا خاصة في المعارف الغزالية، فله كتب ومؤلفات كثيرة وعميقة جدا في الفلسفة. واليوم أعترف أني حفيده وهو جدي في المعرفة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيده توفيقا. حتى لا أطيل عليكم أنا أدخل مباشرة في الموضوع كما سمعتموه: الفناء الصوفي عند الإمام الغزالي، مفهومه وآدابه. الورقة هذه تحدث في الأساس إلى بلورة إسهامات الإمام الغزالي في التصوف وأثرها على الفكر التصوف الإسلامي. وهذا الفكر التصوف الإسلامي يعد من إحدى دعائم الفكر الإسلامي. لا يمكن أن نستبعد الفكر التصوف الإسلامي من الفكر الإسلامي على الإطلاق. ولكن كيف ساهم الإمام الغزالي في هذا المجال؟ ساهم في هذا المجال عن طريق تأثير مفهوم الفناء الصوفي وآدابه. وأنا أترك لكم الباقي وأدخل مباشرة في الصفحات الثانية. هذا الموضوع هناك دراسات سابقة تسبق هذه الورقة، وهذه الدراسات في الحقيقة كثيرة، واكتفيت ب3 دراسات. إحدى هذه الدراسات قديمة تسمى بمدارج السالكين بين منازل إياك نعبد وإياك نستعين،
هذا كتاب لابن قيم الجوزية، وخصص فصلا أو خصص جزءا من هذا الكتاب للفناء الصوفي، وتناول هذا الموضوع بالتفصيل وأبدى في آراءه. وأيضا هناك دراستان لبروفيسور شوقي بشير، له كتاب سماه الفناء عند المسلمين، أيضا له آراء وكلام في هذا المجال، وله مقالة أخرى نشرها في مجلة الدعوية لجامعة تركيا العالمية، يعني عنوان له بالفناء وأقوال العلماء فيه. فهذه الدراسة الثلاثة. هناك دراسات أخرى يعني صرفت النظر عنها، ولكن اكتفيت بهذه الدراسات الثلاثة. ولكن قبل البدء بالكلام عن التصوف أو عن الفناء عند الإمام الغزالي لابد أن نعرف الفناء لغة واصطلاحا. أقصد باللغة ما تعاود يعني ما هو معروف عند اللغويين، وبالاصطلاح ما كان يتناوله الصوفيين. أما الفناء عند اللغة عند النحاة أو أصحاب اللغة يعني ثلاثة أشياء: الأول الإضمحلال، والثاني التلاشي، والثالث العدم. ومنها قول الله سبحانه وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. والرسول صلى الله عليه وسلم في إحدى أحاديثه يقول: لو كنت من أهل البادية بعت الفانية واشتريت النانية. بعت الفانية يعني الفانية المسنة من الإبل وغيرها، والنانية يعني عكس ذلك. ومن قول الشعراء العرب يقولون: حبائله مبثوثة بسبيله ويفني إذا ما أخطأته الحبائل. حبائله يعني أسباب وفاته أو أسباب موته مبثوثة متروكة بسبيله ويفني بمعناه اللغوي إذا ما أخطأته الحبائل. إذا ما أخطأته المنية فإنه سيموت أو يعني يعدم أو يتلاشى أو يضمحل. الآن نرجع إلى الفناء عند الصوفية. علماء الصوفية يطلقون كلمة الفناء ويقصدون به شيئان. الشيء الأول يقصدون بالفناء إسقاط جميع الأوصاف المذمومة من الإنسان لتبقى معه الأوصاف المحمودة. هذا مفهوم من مفهومي الفناء عند الصوفية. والمفهوم الثاني الاستغراق الكلي في الله، بحيث لا تبقى للمستغرق إرادة غير الله سبحانه وتعالى. هذا مفهوم آخر عند الصوفية. والآن نبدأ بمفهوم الفناء عند الإمام الغزالي. علينا أن نقتنع أولا بأن أن فكرة الفناء عند الإمام الغزالي ليست إلا وليدة تزكية النفس، نتيجة حتمية لتزكية النفس البشرية. فهذا هو الذي تزكية النفس هي التي تنتج الفناء عند الإمام الغزالي. إذا اقتنعنا بذلك لنبدأ بكيف يبني الفاني في الفكر الغزالي التصوفي. الطريق إلى الوصول والقرب لحضرة المولى عز وجل كما يراه الإمام الغزالي هو تهذيب الأخلاق والأعمال والمعارف، ويكون ذلك بالاستغراق بعمارة الظاهر والباطن، والعبد في ذلك مشتغل بتسفية باطنه بالذكر ليستعد للوصول إلى الله تعالى. الذكر هو الطريق إلى الوصول، وهو الطريق إلى الفناء.
ولكن الذكر عند الإمام الغزالي على ثلاث مراتب. على ثلاثة مراتب. المرتبة الأولى ذكر باللسان، الذكر باللسان. والمرتبة الثانية الذكر باللسان والقلب، بالشرط أن يوافق القلب اللسان. والمرتبة الثالثة أن يتمكن الذكر من القلب ويستولي عليه، بحيث يحتاج إلى تكلف في صرفه عنه إلى غيره، كما احتاج الثاني إلى تكلف في استقراره معه ودوامه. فعند هذا الحد يرى الإمام الغزالي الفاني أو الذاكر في هذه الحالة لم يصل بعد إلى الفناء، إنما كل هذه المقدمات عبارة عن التمهيد للوصول. ثم وراء هذه القشور الثلاثة لب، وهو أن يتمكن المذكور. المذكور من؟ الله سبحانه وتعالى. هناك الذكر والذاكر والمذكور. الذكر هو ما نتلفظ به، والذاكر هو الذي يتلفظ بشيء، وأما المذكور هو الله سبحانه وتعالى. وعندما يتمكن المذكور من القلب، المذكور ذكر المذكور عندما يتمكن في قلب العبد وينمحي الذكر عند هذه المرحلة يختفي الذكر، وحتى الذاكر لا يرى نفسه، ويبقى المذكور في قلب الذاكر. وهذا هو اللباب المطلوب، وهو حالة الوصول كما يراه الإمام الغزالي. وبعبارة أخرى هو أن تنكشف للسالك حلية الحق ويسير مستغرقا بالله، بحيث لو نظر إلى معرفته لا يعرف إلا الله سبحانه وتعالى، وإن نظر إلى همته فلا همة له سواه، فيكون كل السالك مشغولا بمشاهدة كل الحق عز وجل، ولا يلتفت في هذه الحالة لا يلتفت إلى نفسه إلا ليعمر ظاهره بالعبادة وباطنه بتهذيب الأخلاق. فهذه الحالة هي حالة الفناء، وهي الطهارة عند الإمام الغزالي في عبارة أخرى. ولكن الإمام الغزالي في هذه الحالة له ملاحظة دقيقة جدا أيضا. قال إذا وصل السالك إلى هذه المرحلة وبدأ بهذا يكون أمره كالبرق خاتف قلما يثبت ويدوم. ليس أنه بمجرد أن يذكر الله سبحانه وتعالى حتى قربه إليه ينجذب إلى الله، لا، إنما الأمر في ذلك كخطف بارد، كالبرق. البرق يلمع ثم يختفي، وهكذا قلما يدوم ويثبت. ولكن إذا ثبت على قلب السالك أو الفاني وصار راسخة وهيئة ثابتة، عرج بصاحبه إلى العالم الأعلى، وطالع الوجود الحقيقي الأسفى، وانطبع له نقش الملكوت، وتجلى له قدس اللاهوت. وأول ما يتمثل له من ذلك العالم جواهر الملائكة وأرواح الأنبياء والأولياء في صورة جميلة، ويسمع منهم أصواتا ويقتبس منهم فواحش، ويترقى الحال من مشاهدة الصور والأمثال إلى درجات يضيق عنها لضوء النطق. هذه الحالة عندما وصل الإنسان أو السالك إلى مقامة الفناء، عند ذلك يبدأ يرى ويشاهد أجائب. من تلك الأجائب أنه يشاهد الملائكة. وأنا أعتقد في الشريعة الإسلامية في حديث حنظلة الذي ضمن الرسول صلى الله عليه وسلم للمسلمين أنهم إذا لازموا الذكر ولازموا الذكر والفكر فإنهم سوف يصافحون الملائكة في الطرق. وهذا الحديث حديث صحيح، وهذا يعني تخريج لكلام الإمام الغزالي، وإن لم يستشهد
في ذلك بحديث